مساء النور عليكم، جمعة مباركة للجميع. بسم الله ما شاء الله، هذه بضاعة ولا أروع. هذه تاع غدوة إن شاء الله يوم السبت، كونوا في الموعد. كثرونا ال partage les pages بان الناس الكل تدي من l'affaire هذه، l'affaire هذه ولا أروع. spécial العرايس، spécial العرايس، spécial الديكورات، spécial كل شيء للناس الكل. سوما أرض. هاي السومة قلنا، هاي السلعة جاتكم بقوة. كونوا في الموعد، قلنا لكم هذا live خفيف، غدوة نعطيكم ال prix كيفاه داير، prix فجائي كبير كبير، prix ولا أروع. اللي ما داتش من المخدة هذه خلاص عليها l'affaire، l'affaire راهي باطل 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 باطل. كثرونا ال partage، كثرونا ال partage قد ما تقدروا باه يلحق العدد أكبر عدد المشاهدين. قلنا affaire باطل باطل، عشان باطل باطل. عند محل جليبي بلي تحطيم الأسعار. هذا هو الكارت الكبير، الكارت الكبير قلنا. جيت جامع فاطمة الزهراء ونطلعو ومنا l'arrêt تاع 30، l'arrêt bus تاع بوخبلة تول ونيسو الكلمة. هذا الكارت الكبير، وهذا الكارت اللي محل جليبيب يجيكم منها، يجيكم من directement هكذا. هذا هو المحل، كونوا في الموعد. هذه affaire تاع زوالي، السلعة والكمية وكل شيء كاين غير les affaires مع محل جليبي بلي تحت من الاسعار، كاينه غير les affaires، غير les affaires بربي ان شاء الله. كونوا في الموعد، هذا live خفيف برك. الله يبارك. هذا المرواني بورقع يبيع القش، على بالي. كثرنا ال partage، كثرنا ال partage، السلعة راهي بقوة. هذا وين جبناها من الفوق ولا أروع. و prix ما تهدروش، prix خيالي، prix خيالي خيالي، prix choc. السلعة كيما راكم تشوفوها بالكاميو، بالكاميو رانا نفرغو بالكاميو. الناس الكل تدي، العلمة كل تدي من ال couleur، ال couleur الباهي هذا والزين، والكرسي هذا فين الزين الباهي. الناس الكل تدي. كثرونا ال partage في les pages بالناس الكل تدي. les couleurs روعة، les couleurs ما داروش. رانا نفرغو فيها طول في محلات جليبي بلي تحطيم الأسعار. بصح ما عيطش عليها خويا، يا خويا نلحق في الشركة. ما تخافش ما تخافش، مادام ماشي راني هنايا ما تخافش. مرة نشرك صاحبي، نشركو. ما عيطش، انا عيط لك يعطيك الصحة. قلنا سلعة بقوة، شتو بقوة، سلعة بقوة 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 بقوة. على بالك شني قوة عند محل جليبي بتعطي الناس. هذه على بالك من اللي ما يجي يدخل راس العام يجي يدخل premier 23 تدهروا في السلعة. ما تشوفوا العجب، تشوفوا العجب، شنو تشوفوا العجب. السلعة دي spéciale جبناها للديكورات والعرايس، الناس الكل. سلام. هاي l'affaire قلنا ثاني، هذه فيني سلعه بقوة و prix ما تهدروش، prix اي choc choc. كثرونا ال partage les pages، كثرونا. prix choc، ما تامنيش عقلكم، ما تامنوش عقلكم، راهو prix choc. شنو كنتو ديروا؟ ها؟ كنا جبت غير هذو الحبات. باش داروا لنا. قد هذه الحبة؟ 150. وهذيك حبه 120. غير l'affaire، ال prix ما تهدروش، الناس كل تدي، الناس كل تدي من l'affaire هذي. quantité كبيرة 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 بزاف، والسومه باطل، ثم الارض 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 الارض، راه يقول لكم غير الارض. كرسي يهبل، كرسي هذا عم بالك شنو هي يا راهز، على بالك باللي الكرسي هذا راهو prix، ما جبناش quantité منه، جبنا غير حاجة قليله من الكرسي هذا، حبينا نسيوه في محل يجي يقولوا تحت الاسعار، حبينا نسيو الكرسي هذا برك، جبنا منه شوية برك مش بزاف، mais نجيبو منه بربي ان شاء الله نجيبو. كاينين فيه les couleurs روعه، كاينين فيه les motifs روعه. المهم قلنا لكم هذا live رانا درناه خفيف برك للناس والاحلى زبائن في العالم، الناس كل اللي راهم يتبعوا فينا في ال page كثرنا ال partage في هذا ال live باه يلحق الاكبر عدد من المشاهدين. وكما نقولوا رانا ما قلنا لكمش السيف، سما هذه ثم تحبوا تبذلوا مجهود معكم شوية وتعاونونا. جمعه مباركة، جمعه طيبة، مع السلامة، السلام عليكم.